السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده معانا مطبخ عروسة. احنا لسه بنفرش، وزي ما عودتكم احنا بنصور واحنا بنفرش. دي ازاز التلاجة، هنا سايبه لها كاسات وكوبايات. هنا ده طقم العشاء، ولقينا طقم جاتو بعد ما خلصنا النيش، قلنا نحطه هنا باستعمال. وهنا كوبايات شاي، طبعا ازاز التلاجة لسه الصفايه. هنا هما نسوا المطبقيه، فانا عملت لها هنا ايه الاطباق زي ما انتم شايفين كده. ده بتاع طقم العشاء، وما هيجيبوها بكره هما ايه هيكملوا ايه الرص. طبعا ده طقم التوزيع شفاف. هنا بقى صواني التقديم، الشيف، مجات، طقم التوزيع، طقم التوابل، توابل تركي، كبه، صواني. دول استعمال اهي. فوق هنا تيفال، سيراميك، ألمونيوم، جرانيت. هنا دقينا لها في الحيطة مقالي، ده استعمال برضو تيفال وجرانيت وسيراميك. مريالة المطبخ. يجي هنا بلاستيكات، طقم شربات، طقم بايركس. تحت هنا بلاستيكات، لبانة، بقية الصواني. هنا برضو بلاستيكات، ده بتوع قوارب الكيك، بلاستيكات. دول حالتين انا سايبهم لها استعمال يعني. ظرف اللي فوق كاسات الجيلي بقى، وكوبايات الميه، وطقم شربات تاني، ودورق للميه، وكوبايات عصير. يجوا هنا الضرفه التانيه كاسات، طبعا سايبها لها تقديم. طقم شربات تالت، كوبايات. انا اسفه للصوت طبعا. نيجوا هنا معايا طقم السمك، معايا التويستا، دي للبصل، دي للخضار. تمام. دي كانت جولة سريعة كده في المطبخ بتاع عروستنا النهاردة. تتهنى يا رب، وعقبال بالذرية الصالحة، وعقبال كل الحبايب. زي ما قلت لكم احنا لسه بنفرش، فالأرض لسه هي غسالة مركبتش. من هنا نقول لكم مبروك، السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده معايا دولاب أطفال بتاع عروسة، نفتح كده ونشوفه. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا لحاف أطفال، معايا الفوط، دي فوط أطفال. معايا الملايات، ده اللي باقي الملايات السرير الكبير وملايات الأطفال. معايا الهدوم الصيفي، ما شاء الله كانت جايبه هدوم ياما. حطينا جزء في الدولاب الكبير وجبنا جزء هنا. معايا البطاطين بتاعت الأطفال برضو،
ومعايا الكيفورتا. نيجي هنا نروح نشوف الضفة التانية كده فيها ايه. معايا لحاف اطفال برضو تاني، وهنا معايا الشتوي بتاع العروسة. احنا حطينا في الدولاب النوم اللي هو الصيفي، وجبنا هنا الشتوي، ودي بقية هدوم بقى ايه فضلت كده زيادة، قلنا حطيناها في الارض مش مشكلة يعني، في ارض الدولاب. اتمنى راسي يعجبكم. ونقول العروسة تتهني يا رب، ونقول لكم السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده في أوضة نوم عروسة، هنوريكم كده الدولاب بعد ما خلصنا الفرش بتاعه. هنا احنا معانا أول ضرفة، معانا الحفايضة بطانية، وهنا معانا هدوم العروسة، ده الصيفي بتاعها. نشوفوا كده تاني ضرفة. انا قلت لكم رصة الفوط انا عملتها 3 مرات، مش هتصدق، كل شويه الاقوا فوط نروحوا ملخفينها. هنا معانا الملايات، وهنا في دفايتين على الجنب. هنا معانا الهدوم الصيفي، هنا معانا الهدوم الشتوي. نقول بسم الله ما شاء الله، تتهنى يا رب. نشوفوا كده الضرفة الثالثة. طبعا احنا سايبين رفين للعريس تحت لسه هنفرشهوله. هنا دول حاجات كده طلعوا زيادات معانا، قلت لها ما تلخبطيش الرصه وخدي منهم. هنا معانا بطانيتين دول، وده كان دولاب خفيف كده، اتمنى انه يعجبكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. النهارده احنا معانا نيش عروسه، ونسمي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. عقبال كل الحبايب يا رب. نفتح كده ونسمي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونشوفوا معانا ايه الاول. زي ما عودتكم انا بناخد الاول جوله في النيش كده، وبعد كده بنشرح لكم ايه اللي فيه. زي ما قلت لكم احنا لسه بنفرش. نشوفوا النيش التاني، ودي حاجه بسم الله ما شاء الله نيشين في بعض. ده كان طلب العروسه. يلا بقى نشرح، نشوفوا معانا ايه ونقولوا ايه.